لا، مو يجاوب. هسه اجيب لك مي. هسه اجيب لك مي. اتذكر لي بعد، خاف ناسي شيء هاي. يشرب مي. ليش؟ اتذكر، خاف ناسي شيء. هاي سيدي كل نتذكر، يلا. الله جل عليه. زين، هاي 9 اشهر هل قد سويت؟ يعني لو صار لك سنوات كان سويت. عيد لي ذولا ذبحتوهم. ها سيدي؟ عيد لي ذبحتوهم. سيدي أربعة أخذنا، لا، 10 نفرات سيدي. ها؟ 10 نفرات. 10 نفرات. على طريق اسمه لطيفي. خوش. نعم سيدي، أخذناهم هناك، أعطانا أربعة. أربعة أنت وحدك؟ نعم سيدي. ايه. أذبحهم ذولا. ذبحتهم ذبح لو؟ نعم سيدي، ذبح. ايه. ذولاك شيل راسك لفوق انت. نعم سيدي. ايه. المجموعة مال ذولاك الباقيين. ايه. نعم سيدي، أخذنا لنا 5 نفرات على طريق الحامية. هم أخذناهم سيدي. هم ذبحهم جماعتي. هم ذبحوهم؟ نعم سيدي. ايه. ترجمة سنة. ايه. شرطة محلية. ايه. طلبناهم في جلسة من بيت سيدي. خوش. نعم سيدي، واحد من هذا المسيب سيدي. ايه. هم أخذناه، جاء على نسيب عزمة نسيب الإجابة. ايه. أخذناه ذبحناه سيدي، دبيناه من هذا. خوش. نعم سيدي. كم بيت هجرتوا؟ ما هجرنا سيدي. ها؟ ما هجرنا، أعطينا تهديد وما هجرنا، هم شالوا، أعطينا تهديد يشيلون. ايه. نعم سيدي. يعني ما مو تهجير هذا؟ لا سيدي، هو التهجير سيدي. لا، شنو المهجر؟ سيدي، التهجير هو سيدي، أعطينا أرض، قلنا إذا ظل أكثر من 3 أيام ترى كذا. ايه. نعم سيدي. ليش؟ سيدي، ما خلونا نشتغل سيدي. ايه. مسكات فنية. لان هذا شريف. نعم سيدي. لان شريف يشيلونه. نعم سيدي. والشيعي تذبحونه. نعم. فوج الثامن عبد ويس هم يشتغل يمه؟ البس؟ لا سيدي، ما رايك سيدي، مو كنا بس. زين، تعرفهم هناك الجماعات؟ لا سيدي. ابد؟ يعني بس عندكم اختلاط بيهم؟ لا سيدي. نهائيا؟ نعم. ولا هنا بالحاميه؟ لا سيدي. ما صار عندكم اختلاطات يعني بيهم؟ لا سيدي. يعني كل من مجموعته؟ نعم. زين، شلون مثلا صار عمل مشترك، ما صار لكم يوم من الايام؟ لا سيدي. ابد؟ لا سيدي. ما دزوا عليكم كسنات، ما دزوا عليكم كقوة وياهم عندهم هجوم؟ لا سيدي. كل مجموعة مختصة هو بمنطقتها. في ياسر قران، بس مجموعة الجنابيين ما غيرهم. نعم سيدي، اللي يعرف. زين، الشيعي ايش قد تاخذ عليه من تذبحه؟ 3 اوراق. 3 اوراق. نعم سيدي. هم فد يوم واحد من ذبحته توسل بيك يا خالد؟ نعم سيدي. ايش قال لك؟ قل لي ايش قال لك؟ عندي عائلة وعندي بنات وعندي اولاد. إيه. ذبحني دخيله. ايه. سيدي قام يصيح عليه ابو ياسر، اذبحه اذبحه. ما رف قلبك عليه؟ والله سيدي رب. لا، شلون ذبحته؟ والله سيدي غصبا عني. زين. زين، بالليل شلون نمت؟ والله سيدي ما نمت. ها؟ ما نمت والله. يعني ما فكرت هذا ذبحته؟ عنده عائلة، عنده جهال. والله صحيح سيدي. ها؟ نعم. ليش تكرهون الشيعة؟ سيدي، والله ما عندي شيء ما بس هو لا، شلون؟ ابو ياسر. ليش اشتغلت وياهم؟ شلون ما عندي شيء؟ والله سيدي جبور، غصبا عليه مجبور. زين، انت ما تسالهم ليش الشيعة شو مسوي لنا شيء؟ ما تسالهم؟ ما يعرفون هنا مناصب وهاي، احنا ما ها؟ ما نريد هنا يسوون نصير. شنو هم؟ ما نريد مناصب هنا يجون الشيعة. يريد مناصب بس السنة هنا. هم شنو الشيعة؟ شو يسمونهم الشيعة؟ مشركين سيدي. مشركين؟ صفوي. ليش مشركين؟ هو هذا. يعني ليش تمثله من يقول لك مشركين، مسألة تقول ليش مشركين؟ ما اعرف سيدي. ها؟ ما أسأل. انت حسب نظرك ليش مشركين الشيعة؟ سيدي، ليش مو حالي من حال سيدي؟ بعد شلون؟ شلون ذبحت لحالك؟ بعد شلون ذبحت لحالك؟ سيدي، والله اجبار غصبا علينا. ها؟ مو غصبا علينا. اول واحد اجباري غصب عليك، ثاني واحد تذابح 7، 4 ذبح، 3 طلقات. زين، يا اهل اعطاكم فتوى مال نكاح. نكاح ابو ياسر ابو علاء. ايش قال لكم؟ قال لي نكاح حلال. ها؟ نكاح حلال. شلون احكي بالطريقة؟ شلون نكاح حلال؟ سيد ابو ياسر قال اذا ما تخلوني انكحكم ترى بقتلكم. ايه؟ نعم سيدي. ايه؟ رحنا هناك مجموعة، راح على ابو علاء. ايه؟ قال صح النكاح حلال؟ قال ايه؟ اذا المسؤول مالتكم راضي حلال. ها؟ اذا المسؤول مالتكم راضي حلال. هذا المسؤول مالكم راضي حلال. حلال. المسؤول مالكم راضي؟ نعم. ايه، زين، نكاحكم كلكم؟ نعم. انتم كم واحد؟ احنا 10. كلكم نكاحكم. نعم. زين، انتم ما نكحتوا؟ لا سيدي. ها؟ الامير مالتنا ما نقدر نكحه. ليش مو حلال؟ حلال بس ما نقبل. يعني حلال بس عليك. نعم سيدي. عليه حرام. نعم. لو هم حلال عليك. لا سيدي. وصف لي الامير مالكم، وصف لي شكله شلون؟ شوية عنده لحية. عالية؟ نعم سيدي. إيه. رفيع. صابغها؟ نعم سيدي. شلون صابغها؟ صبغ حنة. حنة. نعم سيدي. ايه. رفيع. ايه. مو حيل طويل، مربع سيدي. نعم سيدي. هم يتكحل؟ اسمر قليل سيدي. طريق لبسه شنو لبسه، تلبس الملابس؟ هاي الاطراف نوبات زي من هاي سيدي مال العسكرية. نعم سيدي. بعد شو يلبس؟ ما يلبس سيدي، بس اطراف دشداشة. زين، سيارته الخاصة شنو يبي؟ سيارة مالته بيد. كيا سيفي هاي صغيرة. يا لون؟ ابيض. ابيض؟ نعم سيدي. ايش قد رقمها؟ ها سيدي؟ ايش قد رقمها؟ ما بس بغداد. بغداد؟ بغداد. وباقي مجموعتكم ما عندهم سيارات؟ هي الكيا نوع. بس هي الكيا بذيك؟ نعم كيا. انت ايش عندك سيارة؟ هي الكيا. نفس الكيا كلكم تشترون بيها؟ نعم سيدي. وبتخلصون وين تخلوها؟ خليها بالبستان. بالبستان. نعم سيدي. هاي قلت لي عليها البيضة موديل 2012. نعم سيدي. سولف لي شلون مارسوا النكاح وياك. سيدي هو المجموعة مالت الاستاذ شتفوني. شتفوني ما على عائلتي. كان يجي هو سيد ابو ياسر سيدي. نكحنا سيدي. سيدي ما اتحمل. شلون عمل نكاحك شلون؟ ناشي سيدي. شلون ناجح؟ سيدي من عرق الرابطة سيدي حيل. ايه؟ نعم. انت مو مجاهد؟ نعم سيدي. انت مجاهد ولا بنيج؟ نعم سيدي. ها؟ شنو قل له، سألك قل له انت شنو؟ مجاهد سيدي. لا شلون تقبل على روحك يسوي لك؟ سيدي له ويا مجموعة اشياء المسدسات شتفوني. نعم سيدي. زي ما خواتك. نعم سيدي، اخواتي من سعد الكلام. ها؟ عمك معاي سيدي. نكحوهن؟ نعم سيدي. قدام عينك؟ نعم سيدي. رفع راسك. نعم. شنو تستحي؟ لا سيدي. ها؟ لا سيدي. يعني عندك الشغلة عادية غير؟ ها؟ سيدي هو شايل المسدس عليك سيدي. ايش؟ ذاك مو رجال؟ نعم سيدي رجال. ها؟ رجال سيدي. مو عندك شوارب؟ نعم سيدي. يعني هو غير انت متزوج؟ غير. اخوك متزوج؟ إيه. وين عايش؟ ما يمارسون وياها؟ نعم سيدي. نفسهم؟ لا ليش ما ذكرت لي قبل شوي؟ قلت لي زوجة اخوي، اخوك عايش وياك بنفس البيت؟ هو اخوي الكبير طالع من البيت. اي. اخوي الثاني موجود بالبيت. زوجة اخوك شو اسمها اللي مارسون وياها النكاح؟ بالحي عسر لو هنا؟ اللي هنا. سرور. سرور، ذيك ايش كبرها هاي سرور؟ ماي 93. 93؟ نعم سيدي. واخوك يا مالد؟ 89. شو يشتغل اخوك؟ هذا نفسه عماد؟ لا. ها. هذا بالجامعة مال الإمام الأعظم. ها. زين يدري بيهم؟ نعم سيدي. يدري بيهم؟ نعم سيدي. يدري بيهم. نعم. زين هو مدرس بالجامعة نعم سيدي. مال الإمام الأعظم. نعم. قل لي اسم اخوك الثلاثي الكامل شو اسمه؟ أمين صخ إبراهيم. امير. أمين أمين. امين صخي ابراهيم. نعم. وين يداوم؟ بالإمام الأعظم. بالامام بغداد. الاعظم بغداد. نعم سيدي. قاعد هناك؟ لا سيدي، أقسام داخلية هسه. اقسام داخلية. نعم سيدي. زين واخوك الثاني؟ أبو حسين عماد. ايه وين قاعد؟ هسه بحي عسكري بالتجاوز. بالتجاوز. بالحلة؟ لا سيدي، نعم بحي عسكري مال مسير. ما مسير. نعم سيدي. زين هذا هم يمارسون ويا زوجته؟ لا سيدي. ها. لا ما. ايش عجب؟ سيدي هناك بحي عسكري وهي بس سيدي مو على بعضها، ما يروحون عليها. مو حلوة. نعم سيدي. الحلوة يعني قاعد وحده شنو هو يعني زوجته عنده اطفال؟ نعم سيدي. هسه يعني قاعد ببيته هنا بالمسير حي عسكري. نعم سيدي. يعني شافوها وما عجبتهم؟ نعم سيدي. ها؟ نعم سيدي. تندل بيته بالضبط؟ تندل.